معاكم الشاعر الوطني إبراهيم حامد ابن أنشاص الرمل. اللهم فقني في حديثي واجعله لي عندك حرصا يوم الحساب. قصيدة اليوم كلنا عاوزينك يا ريس، يا ريس احنا اللي حبيناك واصبرنا معاك لإنهاء المحن، ويا ريس احنا اللي حبيناك وانتصرنا معاك على أعداء الوطن. منعت مصر من التقسيم بالصدود وغنت فنون ورسمت ترسيم الحدود لمصر وجبت جون. سرعت قمحك بحريتك بأحدث الأقمحة ونجحنا بكبرياء، وصنعت لجيشك وشرطتك أحدث الأسلحة وصبحنا أقوياء. حميت الأرض بالطول والعرض ورجعت الأمان، وصنت العرض بالأصول والرفض وطهرت المكان. خليت الإرهاب لهب وانهزم وانطوى وهرب، وخليت التراب ذهب وعليت الشدو للطرب. أنت نورت قصر الاتحادية بالجدية والوطنية، وأنت رفعت مصر للعالمية بالدية والتضحية. اختيارنا ليك صبح بيعليك ليل ونهار، واختيارنا ليك خلانا حواليك لجميل القرار. يا سيسي يا سيسي يا سيسي، شكرا. تحيا مصر تحيا مصر تحيا مصر تحيا مصر. كده قصيدة اليوم كلنا عايزينك يا ريس.